السلام عليكم خوت. هاد العام ما فهمنا والو، ما كاين لا اجواء ديال التراوح لا، ما كنا كنسمعوا لا تراوح لا ولا. كنت ناعس دابا، بغيت درت بالي مع العشاء غنمشي نصلي العشاء وغادي نمشي نصلي التراوح. كاين لا، ما كتسمعش الاجواء، ما كتسمعش داك البوق ديال التراوح. ما فهمتش واش نقصوا منهم ولا نحيدوهم، مابقاش كتسمعوا ولا منو تمنعوا. ما والله ما نكذب عليك، ربما كاع الناس ردوا البلد، ما ردوش البلد للعباد. ديك الصراحة انا حسيت بربي كنت ناعس، قلت غنوض ديري بالي مع الجامع، حدايا واحد الجامع هنا، ما سمعت والو. Mais قلبت لقيت ودان العشاء وسلسلو الطراوح. دابا مشاو عليا الطراوح. شحال هادي كنا كنسمعو الطراوح، انت ناعس متكي ولا بداو الطراوح كتنوض توضا ولا كنتي موضي كتمشي للجامع. المهم حنا مسلمين، المهم اللي ماشي مسلم ما كندويش على اللي ماشي مسلم، اللي ماشي مسلم هذاك راه تنهضرش عليه، لكم دينكم ولي دين. حنا راه احرار، فهمتي؟ ماشي احرار في شي حاجة سياسيه، حتى في شي حاجة دينية حنا احرار. اللي بغى يدير شي حاجة تيديرها ومنو اللي خلقو. المهم ما فهمتش، داك المرة بديتوها معانا في l'ambulance ات، حيتو لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا رمضان حيتو، دابا ما فهمتش. انا بغيتش نطيح انا بعض الظن اثم، نقول وقيلا راه غير قلت زعما، انا قلت زعما غير عندي هنا، ولكن كنتمنى بلا ما يجاوبني واش كاع الاحياء في كازا، الاحياء في المغرب كامل عندهم هاد اللعيبة ديال مابقاش كتسمع الاذان، مابقاش كيتسمع على التراوح. انا بدا كنهضر على راسي، مابقيتش كنسمعهم، ما عرفتش على هاد العام. داك العام اللي فات كنت كنسمعهم، هاد العام لا.